ده حشيش. حشيش. بقول لك ايه، البتاع ديت وقعت منك. بتاعت ايه؟ وقع من جيب حضرتك. فاهمني ايه حضرتك ايه دي؟ هقول لحضرتك فهمني. هقول لك دلوقتي. ده حشيش. حشيش. ايوه. حشيش. ايه ده؟ بتاعتك انت دي؟ ما اعرفش حاجه والله متأكد يا انت لا عايز ولا يلبسني وقع تهمة. من وقع منه. وقع من جبه؟ اه. ايه ده يا عايز عبده؟ يلبسني تهمه. حشيش يا عبده؟ عايز يلبسني تهمه، انا ما ليه اعرفش يا عنها بودي؟ حاجه، ما اعرفش ليه عنها كده؟ حاجه، ما اعرفش عنها اتفضلي يا ست الكل. السلام عليكم. خد بس كده. انت هتعمل ايه؟ ايه انا ماشي. طب عندي مشكله مع امه تمشي. هي ام حضرتك؟ هو انت امه؟ ايوه انا امه. خلاص مش بتاعه. لا انت كده بتاكد لي يا ايه؟ انت كده بتاكد لي. طب يا باشا ام عنها والله امه ليه يا ما اعرفش عبده كده؟ حاجه. خلاص ليه يا انا ممكن اعمل حاجه معاه. معرفش. ثانيه واحده بس. تعالى بس كده. أنا ممكن اشتريها حاجه ايه منك. بس؟ اشتريها منك. اشتريها من ايه؟ اشتريها منك. اشتريها من ايه؟ مش بتاعتي انا، اشتريها من مين؟ بتاعتي حاجه. يعني خدها. خدها يا عم. خلاص. ايه ده؟ خلاص بس انا تعالى بس كده، والمشكله اللي انت وقعتني مع امي فيها. خلاص انا همشي انا ومفيش اي حاجه. تمشي ايه بس يا باشا؟ تمشي ايه بس يا باشا؟ تعالى وضح لهم. تعالى وضح لهم بس ابوك كده. لو عرف هيموت فيها. ابوك لو عرف هيموت فيها. ما اعرفش فاهم حاجه والله ايه؟ يا امي. لا طب يلا على البيت بقى لما تشوف الله يخرب بيتك، وقعتني في مشكله. طب هقول لك على حاجه يا ست الكل. هقول لك على حاجه. ده مصيبه. طب بص انا هقول لك على انت بتصور مقلب. والله مقلب والله. يعني بس وقعتني مع امي يعني. هقول لك على حاجه. بصي هي ديت مش حشيش، دي حته بلاستيكيه. طب انا تعبت ليه كده؟ انا اسف والله. وقعتني مع امي يعني في مشكله يعني. ليه كده؟ أنا آسف قلبي كانت والله. وقعت مني بجد؟ يعني. بجد والله. بجد؟ والله بجد؟ والله. بصي هنا كده. بصي هنا حبيبي، كده. معقوله؟ بصي الكاميرا هناك اهي. بص انا اسف على اللي حصل، بس المفروض يبقى في ثقه شويه بين ابنك وكده، ومفروض تتابعيه كل فتره تشوفيه هو بيعمل ايه. ما انا بتابعه بس انا ما اعرفش برضك إيه يعني ايه اللي بيحصل بره. يعني أنا وعارفه تربيته وبروح شغله وبيجي من شغله، بس حاجه جات لي على فجاه. طبعا انا اسف على اللي حصل والله، حاجه جات لي على فجاه ومش عايزك تزعلي. من الموقف. انا مش عايزك تزعلي عليا. حبيبي ربنا موافقين بس اللي حصل ده يتذاع؟ يتذاع طالما ايه يتذاع؟ يتذاع. يتذاع. انا اسف طبعا.